السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف صحة وخير وعافية. وبعتذر جدا على الغياب الطويل، بعتذر جدا على الغياب الطويل، واسف انه هالفيديو مو مثل كما عودتكم صور لكم الفيديو بالشارع وورجيكم اياه، بس ان شاء الله الفيديوهات القادمة حتكون افضل وافضل. بتمنى تشجعوني بالضغط على زر like قبل ما نبدا الفيديو. بتمنى تنزلوا وتحطوا زر like لاعرف كم اشخاص عن جد بتحبني وبتحب تتابع اعمالي بالفيديو. وهذا الفيديو رح يكون جدا فيديو حلو كتير كتير كتير. ناس سألتني كيف بتمارس اللغة الأجنبية حتى لو ما كنت بدولة أجنبية، يعني بتحكي كيف تمارسها، شو الطريقة. رح أعطيكم سر المهنة وسر الطريقة الحلوة كتير حتى تمارس اللغة الأجنبية. هذا التعليق جبته من أحد الفيديوهات، هذا السؤال. فأنت إذا عندك سؤال بتمنى تنزل وتسألني إياه بالتعليقات، لأني أنا عم شوف كل تعليقاتكم كلياتها. برجع بقول لكم بعتذر إني ما عم صور لكم فيديوهات بالشارع الأمريكي. ليش؟ شوفوا ليش. Hey Siri, tell me about the weather outside. Here's the forecast for today. عم تقول لك ال forecast برا ماطر. Should I bring my raincoat? No, I don't think it's raining right now. Right now ما raining، بس كل الاوقات الصبح كانت عم تمطر. يعني هلا سيري قفشتني، جابت العيد على قولة السعوديين. اهلا وسهلا فيكم من ما كنتوا عم تتابعونا. طيب شو الطريقة فيكم تمارسوا اللغة الأجنبية؟ إذا عندك iPhone فينصح بسيري، تحاكي سيري باللغة الأجنبية، أو إذا عندك Android أو iPhone بإمكانك تنزل Google Translate، اسمه Translate. وقت تكتب Translate على جوجل على متجر ال Play Store. هلا رح نحكي لغة أجنبية مع سيري، مو مع سيري، مع المترجم. هذا السؤال اجاني من احد التعليقات: وسيم كيف فيك تمارس اللغة الاجنبية؟ ساعدنا كيف فينا نحكي اللغة الاجنبية. كانه الاضاءة عم تنزل وتطلع، ما بعرف كانه في لعب بالاضاءة. طيب فبتمنى منكم انتم اذا عندكم اي سؤال تنزلوا تحطوا لي بالتعليق، لانه انا عم اقرا كل تعليقاتكم. اذا حابين تتواصلوا معي كمان على سناب شات، فاجأت شفت كثير ناس عم تسالني كيف نتواصل معك. تفضلوا سناب شات، zoom in، تواصلوا معي على سناب شات، خذوا screenshot، هاي اسمي على سناب شات اذا حابين تتواصلوا معي على سناب شات. طيب نبدا بحاعطيه سيري او حاعطي المترجم جمل، حشوفه اذا بيحسن يفهم علي ولا لا. I am so hungry right now. أنا جائع حتى الآن. أنا جائع حتى الآن. هلا أنا بقصد فيها I am so hungry right now إنه أنا جائع في هذه اللحظة، بس جوجل مترجم عليه الغلطات، بس أنا قلتها صح، أنا قلتها صح، أنا قلتها صح. مهم نعطيك كلمة تانية. My heart broken. قلبي مجروح. قلبي مجروح. فعلا كتبت صح مثل ما شايفينها my heart broken، فانكتبت صح. فهذا التحدي اللغة الصوتي، فانتم بامكانكم تتحدوا حالكم وتشوفوا اذا بتحكوا انجليزي، وشوفوا شو الجمل اللي لفظتها. بعدين فيكم تستمعوا اليها بالضغط عليها مرة ثانية وتكتب go ترجع لورا لحتى تشوف اذا انت اذا انت عن جد عملت good really good job. حتسمعها مرة ثانية. طيب رح نحكي جملة طويلة هلا ونشوف حالنا إذا نحن بنحسن نشرح لها. فكر بجملة، فكر بجملة. طيب I like to do a YouTube videos to teach my fans more about English. أود أن تفعل أشرطة فيديو يوتيوب لتعليم بلدي الشاحنات المزيد عن اللغة الإنجليزية. طيب هلا هي حكت جابت العيد بالمترجم بالترجمة، بس أنا حقول شو كتبت. I like to do YouTube videos to teach my fans. Fans قالت خطأ هون، أنا لفظتها خطأ، هي fans، fans في خطأ. More about English. طيب بس الترجمة بتكون خاطئة لأنه جوجل ما بيترجم الجمل، بيترجم كلمات. فأنتوا حاولوا تكتبوا له كلمات، هو بيترجم جمل بس بيجيب العيد بالجمل. ما حدا يوثق بجوجل. إذا عندك خصوصا paragraph اللي هو موضوع تعبير، ما تكتب له الموضوع كله بالعربي لأنه حيعكس لك الأفعال. لأنه إحنا بنقول بالعربي هذه الشجرة جميلة مثلا، لا مثلا بنقول بالعربي نسيت، بس نحن عندنا الأفعال معكوسة وهون عندهم الأفعال معكوسة بتقديم الصفات أو شيء مثلا. نسيت كيف بدي اشرح لكم اياها، بس مو مشكلة. فخلينا نعطي كلمات اخرى. The time right now it's 8:03. الوقت. الوقت الآن حقها 8:03. الوقت الآن 8:03. فعلا صحيح، الوقت الآن 8:03، يعني عم سجل هذا الفيديو بتوقيت المساء. طيب فعلا قالتها صح. وهيك انتم فيكم تتعلموا او تعملوا practice، اللي هو ال practice. ها؟ practice. يمارس. يمارس، اللي هي ال practice، اللي هي ال practice اللي هي انت كيف تمارس. في فرق بين practice و breakfast. practice، breakfast. breakfast اللي هو ال food، طعام، اللي هو مو ال food، ال food طعام، اللي هو الفطور. ها؟ I want to eat my breakfast. أريد أن أكل بلدي الإفطار. أريد أن أكل بلدي الإفطار. ما بعرف ليش ال my بترجمها بلدي وهي مو بلدي، my يعني الخاص بي. my فطور، my فطور، حلوة my فطور. وهلا هيك بنكون انتهينا لنهاية الفيديو. ما تنسى عن جد تجرب الطريقة، وإذا عجبتك تحط لي بالتعليقات بارك الله فيك. أكثر من هيك تعليق ما بدي، عن جد هذا التعليق بيسعدني، وبيسعدني التعليقات اللي بتقلنا استمر استمر وسيم استمر. وشفت تعليقات ناس عم تقول نوع بفيديوهاتك. إذا حابين نوع بفيديوهاتي خليني اشوف تعليقاتكم عم تقول نوع بفيديوهاتك، لشوف كم شخص حابب نوع بالفيديوهات. وكالعادة إذا بيوصل هذا الفيديو ل1000 like، في عندي صديقة أجنبية حابة تعمل معي تحدي اللغة العربية، فحابة إنه أنا خليها تحكي كلام لغة عربية وأنا أحكي اللغة الأجنبية، عندهم كلام باللغة الأجنبية. So if you really like that video، إذا أنت عن جد حبيت هذا الفيديو، please do not forget to smash the like button. ما تنسى انك تعمل smash لل like button يلي هي تحط عليها like. وشكرا لكم جدا جدا جدا. Thank you so much for watching this video. I hope you guys have enjoying your day. عندكم وقت جدا رائع ان شاء الله، بتمنى منكم. وما تنسوا سلاماتي لكم بهذا الفيديو، وبنشوفكم ان شاء الله بفيديو اخر. اذا ما كنتم مشتركين بقناتي اشتركوا فيها، وبنشوفكم بفيديو جديد ان شاء الله، ودمتم بامان الله.